أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا. نعم ما شاء الله، افتح عليك. قال إنما أنا رسول ربك لأهب لك غلاما زكيا. الله ما شاء الله. قال أنى يكون لي غلام ولم يمسسني بشر ولم أك بغيا. قال كذلك. ما شاء الله، اللهم زيدك. الله. قال كذلك قال ربك هو علي هين ولنجعله آية للناس. نعم شرح الله صدرك. صلى الله على حبيبك. اللهم زيدك. نعم. قال كذلك قال ربك هو علي هين ولنجعله آية للناس ورحمة منا. الله يفتح عليك. ما شاء الله. وكان أمرا مقضيا. الله فحملته فانتبذت
نزلت به مكانا قصيا. فأجاءها المخاض إلى جذع النخلة قالت يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا. ما شاء الله، افتح عليك مشاوي رحمه الله. فناداها من تحتها ألا تحزني قد جعل ربك تحتك سريا. نعم، الله الله، اذكر الله. فناداها من تحتها ألا تحزني قد جعل ربك تحتك سريا. الله. فناداها من تحتها ألا تحزني قد جعل ربك تحتك سريا. ما شاء الله، جميل. الله. وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا فكلي واشربي وقري عينا. ما شاء الله، سعيكم مشكور، اللهم زيدك. ما شاء الله. نعم. فإما ترين من البشر أحدا فقولي إني نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا. فأتت به قومها تحمله قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا يا أخت هارون. نعم، جميل، مميز. ما شاء الله، زادكم الله علما وعملا وفنا. ما شاء الله. يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء وما
وما كانت أمك بغيا. يا سلام. الله الله. فأشارت إليه قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا. ما شاء الله ما شاء الله. قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا. قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا. ما شاء الله ما شاء الله. سعيكم مشكور. سبحانك يا رب. ما شاء الله. وجعلني مباركا أينما كنت وفقنا يا رب. وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا. وفقنا الله. الله الله. وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا. والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا. ذلك عيسى بن مريم قول الحق الذي فيه يمترون. الله الله. سبحانك يا رب. هو الله. ذلك عيسى بن مريم قول الحق الذي فيه يمترون. الله. ما كان لله أن يتخذ من ولد سبحانه. سبحانك يا رب. سبحانه إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. وإن الله ربي وربكم فاعبدوه هذا صراط مستقيم.
صدق الله